وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سمدا يا سيدي. من له حاجة فليشكو حاجته مع زينب. يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي. يا ربي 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 قوم على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وأبلي الجد في خشيتك والدواء واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لدي فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وعطف علي بمجدك واحفظني واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومنى علي بحسن إجابتي وأقلني عثرتي واغفر زلتي فإن